السلام عليكم. اهلا بكم في حلقه جديده من حلقات تعلم تي في. الفتره اللي فاتت دي انا ما كنتش بعمل فيديوهات بسبب حاجات كتير كانت بتحصل الايام اللي فاتت دي، بسبب شغل كتير الواحد كان فيه، بسبب ضغط مذاكره، بسبب ضغط الحياه عموما. فالواحد ما كانش قادر ان هو يعمل الحاجه اللي بيحبها، الا وهي الفيديوهات. الفيديوهات بالنسبه لي الحاجه الوحيده اللي انا بقدر اطلع فيها كل حاجه ان انا عايز اتكلم فيها، الحاجه الوحيده اللي بتحببني ان انا اعمل فيديوهات وان انا انشر فيديوهات، حتى لو بتجيبش فيو عالي، ممكن تجيب 5 6 7 فيديو 7 فيو مشاهدات. بس انا بالنسبه لي السبع ست مشاهدات دول لو صفر مشاهده، انت عارف، لو هم صفر دي حاجه انا بحبها. فدي الحاجه الوحيده اللي انا بحب ان انا اعملها، الا وهي الفيديوهات. الفترة اللي فاتت دي كنت زعلان ان انا ما بعملش فيديوهات، بس ما كانش عندي الوقت الكافي ان انا اقدر اعمل فيديوهات وان انا انشر على اليوتيوب وان انا اعمل فيديوهات تيك توك، وان انا الحاجات الكتير دي ما كانش عندي الاوبشن ان انا اعملها. ليه؟ لان انا كنت مزنوق زنقة امتحانات، يعني بسم الله ما شاء الله زي ما انتم شايفين اهو، مزنوق في الشغل الفترة كبيرة جدا، في الشغل اللي انا بقعد فيها 30 ساعة، فبيبقاش عندي وقت الكافي ان انا اعمل فيديوهات. ولكن الفكره بتاعت الفيديو ده ان انت دايما حاول ان انت تعمل الحاجه اللي انت بتحبها، اعملها واعملها وانت بتحبها، هتوصل لكل حاجه انت عايزها. يعني هقول لك حاجه، هديك مثال. تخيل معايا ان انت بتحبش المذاكره، بس المذاكره اللي هتوصلك لحاجه اسمها النجاح. بس انا ما بحبش المذاكره، يعني ما بحبش ان انا اذاكر. اعمل ايه؟ ما انت لازم تذاكر. ما هو ما عندكش الرفاهيه ان انت تسقط، ما عندكش الرفاهية ان انت تكون تعيد سنة، ما عندكش الرفاهية ان انت تقول والله لا انا عايز اسقط. ما هو انت لا اما هتذاكر وتنجح، لا اما هتذاكر وتنجح، لا اما مش هتذاكر وهتسقط. شوف انت عايز ايه. اوبشن ان انت ما بتحبش المذاكرة، زي ما واحد بيقول لك كده انا ما بحبش ان انا اقرا كتب. يعني بص كمية كتب ايه انا جايبها، والله ما اخفي عليك امر. بص لا سيب المفتاح ده. كميه كتب كبيره جدا اهي، كميه كتب كتير. انا لو قلت ان انا ما بحبش القراءه، بس ان انا عارف ان القراءه مهمه. القراءه بتغذي العقل وبتخليك كده انت في مكانه تانية خالص عن الناس اللي انت مصاحبها او الناس اللي انت عارفها. لكن انت ما بتحبش القراءه. طب لو جيت قلت لك ان انت لو اخدت كل يوم ورقه او ورقتين هتقدر تخلص الكتاب ده في مده اسبوع، هتقول لي طب حلو ده. غير لما اقول لك تعالى خد الكتاب ده كله اقراه كده، اقراه، خد الكتاب ده كله اقراه في يوم واحد. ما انت مستحيل ان انت تقرا كتاب وانت مش حابب تقراه. كذلك انا لو جيت قلت لك خد المنهج كله، المنهج اللي انت مش حابه اصلا، سواء كان في السكاشن او سواء كان في المحاضرات، الحاجه اللي انت مش حاببها، وقلت لك خد المنهج ده كله ذاكره، مستحيل انت تذاكره. ليه؟ لانك اصلا مش حابب الحاجه دي. عامل زي ما يكون واحد بالظبط في كليه مش حاببها، فبيحاول ان هو يتاقلم مع الكليه دي علشان يقدر يعدي، بس ان هو ايه، انا عايز انجح، بس اللي هو عنديش الاوبشن ان انا اسقط، لان لو سقطت في كوارث هتحصل، في كوارث ان انا ضيعت الترم كله مني، ضيعت فلوس كتير صرفتها، ضيعت مجهود كبير انا قطعته. ففكره المذاكره في الحاجه اللي انت بتحبهاش حاول انت تجزأها. فكره دايما الحاجه اللي انت ما ينفعش ان انت تقول انا هاخد المنهج كله واذاكر، او ان انا هعمل 70 60 فيديو في اليوم الواحد، او ان انا هكسر الدنيا وهكسر كل حاجه، كل الحواجز في يوم واحد. مفيش حاجه، يعني مفيش الاوبشن ان انت تعمل الحاجات دي كلها. مفيش واحد، لو جيت على مدار التاريخ واحد، اي واحد بيقول لك اي حاجه انت بتعملها في حياتك حاول انت تجزأها، ايا كان الحاجه دي بقى، سواء كانت في مذاكره، سواء كان في كورس، سواء كان في قراءه، سواء كان في اي حاجه في حياتك انت بتعملها ومش قادر ان انت تعمل الحاجه دي كلها، حاول ان انت تجزأ الحاجه دي. زي بالظبط انا بقى بعمل اي حاجه في حياتي، بحاول ان انا مش قادر اخلص الحاجه المهمه دي بالنسبه لي، عايز اقرا كتاب بس ما عنديش الوقت الكافي ان انا اقرا الكتاب ده، فكل يوم باخد منه صفحتين ثلاثه. المهم ان انا ما اكسرش العاده دي. زيها زي المذاكره بالظبط، انا مش بحب المذاكره، ولكن ما عنديش حل تاني ان انا لازم احب المذاكره. طب اعمل ايه؟ حاول انت تجزأ الحاجه دي، تجزأها ان انت تاخد لو كل يوم صفحه من كل شابتر، تاخد كل يوم ورقه من كل سيكشن.
مهم ان انت ما تسيبش نفسك لفكره ان انا ما بحبش الحاجه، لانك لو سبت نفسك لفكره ان انا ما بحبش الحاجه هتوصل لدرجه ان انت في يوم من الايام هتقول يا ريتني كنت جزأت الحاجه دي، او اخدت كل يوم ورقه، او يا دوب بس قرأت الحاجه دي. فهي الفكره كده. انا الفتره اللي فاتت ما كنتش بعمل فيديوهات، بس بحاول ان انا ارجع واحده واحده بعمل الفيديوهات والحاجه اللي انا بحبها. كذلك المذاكره، انا عندي امتحان الايام الجايه دي، بس انا مش حابب المذاكره. طب اعمل ايه؟ باخد كل يوم كده شابتر، او كل يوم صفحتين من شابتر، او صفحه من شابتر. المهم ان انا ما اسيبش نفسي لفكره انا ما بحبش الحاجه، لانك لو سبت نفسك لفكره ان انا ما بحبش الحاجه هتسوقك لحاجات كتير جدا ممكن تبوظ لك حياتك. فحاول دايما وانت بتعمل الحاجه تعملها وانت بتجزأها، وتعملها وانت مبسوط. فيا ريت تكون المعلومه اللي انا حابب ان انا اوصلها لك في فكره ان انت ما بتحبش الحاجه دي فكره منتهيه خالص. فكره ان انا ما بحبش الحاجه بس هاجي على نفسي، لان الحاجه دي هتقدر توصلني لبر الامان، في سواء كان ان انا مش هعدي السنه من الامتحانات، سواء ان انا هعدي الكورس ده، سواء كنت ان انا ما بحبش القراءه فانا هجزأ القراءه دي لحد حته. هي الفكره كده. فيا ريت تكون المعلومه وصلت، واشوفك في فيديو تاني بقى. ما تنساش تعمل سبسكرايب في القناه وتعمل لايك وتعمل شير، واشوفك في فيديو تاني. السلام عليكم.